السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة رانيا كيتشن. اليوم إن شاء الله باش نعملوا عجينة التمر، وهذه العجينة راح نحتاجها في عدة وصفات مثل المقروض أو المعمول وبرشا وصفات للحلويات. يلا نبدأ بالمقادير. بسم الله. عندنا 500 غرام متاع التمر غسلته، مغرفة زبدة، نصف مغرفة صغيرة عود قرنفل، ومغرفة صغيرة كبابة، ومغرفة قرفة، وزوز معالق ماء زهر. خذيت طاجين حطيت فيه الماء باش يغلى، من بعد نحط التمر حتى يتبخر. بعد ما برد شوية نحيت له العظم وحطيته في إناء وضفت عليه المكونات: معلقة زبدة، معلقة صغيرة كبابة، نصف معلقة عود قرنفل، معلقة صغيرة قرفة، ومن بعد نزيدو ماء الزهر بشوية، اللي هما زوز معالق كبار. من بعد نعجنوه حتى يولي عجينة. هذا هو الشكل الأخير، نحتفظ به في الثلاجة. إن شاء الله تكون نالت إعجابكم. ما تنساوش باش تعملوا جيم وتشاركوا في القناة نتاعي بالصحة والراحة.